شي سؤال بقى كلشي مفهوم راه كان. Donc aujourd'hui on va parler ديال على les produits chimiques، ياك؟ خصنا نعرفوا ان اي produit chimique خصو يجينا خصنا نطلبوا واحد الوثيقه. بحال دابا انا شريت هنا واحد القرعة ديال l'acétylène. قلنا l'acétylène هو اللي تيخدموا به السوادريه وتيخدموا به صحاب l'étanchéité في ال bitume et cetera. Exemple، انا شريت هاد l'acétylène من عند la société Air Liquide، معروف هاد Air Liquide ديال كتبيع l'acétylène et cetera. اذا ضروري قبل ما يدخل عندي ال produit chimique خاصني تعطيني les FDS. Les FDS كتعني les fiches de données sécurité. ضروري ما يعطوني هاد la fiche de données sécurité، sinon ما يمكنش ليا نخدم. هاد ال fiche de données sécurité فيها 16 فقره. هاد معايا section 1، مشينا لل page الاخرى غنلقاو section 16. في العالم كامل متفقين ان ال FDS تكون فيها 16 فقره، كل فقره تهضر على موضوع. غنبداو اول حاجه، هنا كيعطوك le danger ديالها. خطر. الخطورة اللي ممكن يسبب لينا هاد le produit. اول حاجه، c'est un gaz inflammable، واحد الغاز قابل للاشتعال. هاد اللعيبات شنو كنسموهم؟ Pictogrammes. Voilà، ce sont des pictogrammes. هنا قالت لك aussi c'est un gaz inflammable sous pression. هذه بحال القنبلة هنا، كتعني انه sous pression، يعني voilà، لا درت لي pression انفجر. Voilà، donc نبداو ال section الاولى، تيكون فيها identification de produit. كتعرفوا يعني ديال السمية ديالو، numéro de FDS، fiche de données sécurité، ال numéro ديالها، l'enregistrement، la formule chimique et cetera، المعلومات ديالو. الثانية كيعطوك l'utilisation ديالو. Section جوج، identification des dangers، les dangers اللي ممكن يسبب. C'est un gaz chimiquement instable، c'est-à-dire ماشي stable، ممكن ينفجر كل مرة على حاله. C'est un gaz inflammable، قابل للاشتعال، و c'est un gaz sous pression، يعني يا اما ينفجر يؤدي لنا l'explosion يا اما يؤدي لنا l'incendie. الفرق بين incendie و explosion معروف، ياك؟ شنو الفرق بين incendie و explosion؟ Incendie الحريق. Explosion؟ انفجار. Donc l'explosion هو واحد l'incendie en clin d'œil، en d'autres termes، لان l'explosion incendie ولكن دغيا كيتم. C'est un incendie ولكن c'est un incendie en clin d'œil. Donc voilà، ici ce sont les pictogrammes de danger. Donc انا en tant que HSE شنو خصني ندير؟ خاصني ملي يجي لي ال produit chimique نقرا في FDS ونخرج منها الخطورة ديال هذا ال produit، باش هاد les pictogrammes نعلقهم على داك ال produit، لان الخدامة ما غيقراوش هاد les FDS، les chefs، les conducteurs et cetera، ما يقراوش هاد les FDS. اذا انا خصني نقرا هاد les FDS ونخرج عليهم على شكل résumé، par exemple l'affichage et cetera، voilà. هاد ال pictogramme وتحطها في اي بلاصة اللي فين غتكون ديك. Voilà، exactement. هنا كيهضروا لك على la composition، يعني المكونات ديال هاد الماده. هنا description des premiers secours، في حاله الى هاد ال produit تخليك العينيك ولا et cetera، شنو غادي دير في الاسعافات الاوليه؟ مثلا هنا inhalation. شنو هي inhalation؟ تشرب ليك، تخليك مع تخلي الجسم ديالك. هادو مهمين، كيتسماو les voies de pénétration، يعني واحد le produit chimique الا دخل لك من فمك ماشي هي الا قاس لك الجلد ديالك، ماشي نفس التاثير. Bien sûr، الفم ديالك هنا راه مشكلة كبيره. هنا contact avec la peau. شنو هي contact avec la peau؟ مع الجلد، قاس لك الجلد ديالك. Voilà، contact avec les yeux. تواصل مع العينين. مع العينين، voilà. L'ingestion، l'ingestion يعني جاي بحال هضمتي. تخنق. ولا كاين فرق؟ L'inhalation هو داز، l'ingestion هي بحال هكا تغزو، ما يمكنش هذا تاكلو، ما يمكنش، لانه c'est un liquide في le cas ديالنا. Les premiers secours. Section 5، lutte contre l'incendie. لو وقع لنا l'incendie بهذا ال produit شنو نستعملو؟ مثلا شفنا في le mois الاول les agents extincteurs، شفنا البودر، شفنا la mousse، شفنا ال white chimique et cetera. قال لك اسيدي الا شعلت لك العافية بهذا le produit اللي كنقراو عليه دابا، غادي تستعمل يا اما l'eau pulvérisant، ياك عرفتي l'eau plus pulvérisant معروف، هذاك c'est un agent extincteur، او لا نستعملو البودر. بودره. البودره معروفه، البودر كطفي ال A وكطفي ال B وكطفي ال C. هذا c'est un produit de type هذا الاولاني ديال لا، هذا A، هذا ماشي هذا A، ماشي A، راه l'acétylène، c'est un liquide. بحال البوطه. البوطه شنو هي؟ غاز. Gaz, voilà, gaz. Donc c'est un type C. C. Voilà, classe C. Voilà. قال لك هنا agent extincteur اللي ما تستعملش. واش الغاز طفي؟ قال لك بالماء؟ لا. ها donc هاد المعلومات كاملين خصني نخرجهم ونشرحهم الخدام على هاد ال produit. الماء ما نستعملوش، وما نستعملش l'extincteur ديال ثاني اكسيد الكربون، ياك عرفتي حتى هو كاين. Voilà، ما تستعملش هذاك ديال ثاني اكسيد الكربون. Classe D فهمت؟ لا، ماشي classe، هذا راه c'est un extincteur. ولكن على حسب عرفت، ولكن الى classe. كاين في ال classe D، غالبا ال classe D. Voilà، قول لي زعما راه في ال classe B. Section 6, mesures à prendre en cas de dispersion accidentelle. شي cas انه مثلا وقع لك شي fuite ديالو، شنو خصك دير؟ يعني كاع هاد المعلومات خاصني نقرا هاد ال FDS مزيان ونخرج منها جميع المعطيات وجميع التعاليم اللي خصني نعطي للخدام، من خلال مثلا نحاول مثلا ندير لهم une formation، لان كما قلنا chaque semaine كتكون واحد la formation كتجمع الخدامه ولا responsable et cetera، ce qu'on appelle toolbox meeting. Toolbox. Voilà, toolbox safety meeting. هنا ال manipulation، stockage، كيفاش stocker. Voilà, c'est quoi une zone ATEX؟ حتى العلاقه هادي في ال chantier، هادي ATEX شنو كتعني؟ C'est quoi une zone ATEX؟ ها هي نشيرو عليها بالصفر. ATEX كتعني atmosphère explosive. قال لا، atmosphère explosive، نكتبوها هنا atmosphère atmosphère explosive، c'est-à-dire واحد الهواء قابل انفجار. Voilà, donc هاد ATEX atmosphère كتكون بالصفر، مثلث ديال الخطر. C'est un اش كنسموهم؟ Des panneaux d'avertissement ديال التحذير. Voilà، اذا هاد les zones ATEX، اي وسط قابل للانفجار خصني نعلق un panneau اللي يكون مكتوب فيه ATEX، يكون مثلث ولا مكتوب فيه على الاقل OX، وخص نشرح للخدامه ان ATEX كتعني atmosphère explosive. بحال مثلا هاد l'acétylène راه ممكن غيحول لنا ال milieu ل une zone ATEX لانه غينفجر. راه كتكون فيه واحد القريعه ديال la pression. وهذيك الصغيره. Voilà، كتكون فوق الفوق. الا فاتت la pression ديالو بزاف راه كتريكلا، الا فاتت بزاف راه ينفجر. بحال وقتاش الايامات كنخرج على في les extincteurs، تنقلب بحال هكا ونلقى واحد القرعه ديال les extincteurs. اييه. فايته الحد ديالها. يعني Voilà، اللي درنا في ال premier mois، فايته la partie verte، ديك la partie. لا، فايته بزاف. فايتها. فايتها، يعني ممكن la pression انفجر. Voilà، ولكن ملي غنهضروا على الانفجار ديال واحد l'extincteur ديال 6 كيلو، ماشي هو انفجار ديال القرعه ديال l'acétylène. كاين فرق. القرعه ديال l'acétylène راه دير لك كارثه، ياك؟ Voilà، donc كنقراو 16 rubriques، هادو هما المتعارفين عليهم العلماء à l'échelle internationale، خصني نقراهم كاملين، فيهم الاخطار على الانسان، على البيئه، et cetera، ونحاول نخرج واحد ال résumé، ياك؟ Voilà، هادو هما les pictogrammes ديال les produits chimiques، تسعود ديال les pictogrammes اللي كاينين، اللي هما اول واحد عندك هو هذا، هذا كيعني matière explosive، j'explose، تنفجر. هذا je peux exploser، يعني انا ممكن ننفجر au contact d'une flamme، d'une étincelle، l'électricité et cetera، ولا غير la chaleur يقدر ينفجر، او لا un choc، مثلا قرعه l'acétylène مثلا ضربت شي طوموبيل، شنو يوقع لها؟ تنفجر. Voilà، je flambe، هذا اشتعال. Voilà، matière solide inflammable، قابله للاشتعال. هذا comburant، هذا c'est un gaz comburant، مثلا القراعي ديال الاكسجين، كيكون شي قراعي ديال الاكسجين، هذوك c'est une matière، لان قلنا في مثلث النار شنو قلنا؟ Combustible. Combustible هو الماده القابله للاشتعال، كاين comburant هو الهواء الذي يقوم بتحفيز عمليه الاشتعال، وكاين الشراره او اللي كنسموها. L'étincelle او l'énergie d'activation. Voilà, هنا je suis sous pression، انا تحت الضغط، يعني في اي لحظه ممكن ننفجر. هنا je range. شنو هي je range؟ Je range جات، range جات من les ronges. شنو هما les ronges؟ هما القوارب. عرفتي هادوك القوارب بحال الفار، اش كيديروا؟ تيشدوا الخشب تيتقبوه. Donc هاد ال produit خطير، اذا هاد ال produit يقدر يدخل لك يتقب لك اليدين ديالك. بحالاش؟ بحال par exemple الملقاطع. مثلا الملقاطع ما خصنيش نخدم به بحال ما، لانه il ronge، ممكن يسبب ليا يتقب ليا يدي، الله يستر. اذا هذاك كيتسماو des matières corrosives. اذا الا كانت عندي une matière corrosive خصني نعلق بحال هذا. هنا toxique، كيقتل، je tue، هذا تيقتل. Voilà، هنا هذا تيأثر بقوة على الصحة، وغالبا هاد المواد تيكونوا مواد مسرطنة، ce qu'on appelle les SNR. شنو كتعني ال SNR؟ Cancérogène ou risque pour la reproduction. D'accord. S كتعني cancérogène, mutagène, toxique pour la reproduction. C'est-à-dire هاد المواد ديما ملي تشوف ال SMR، S كتعني cancérogène، اي انها مواد مسرطنه. M كتعني mutagène. Mutagène يعني انه ممكن تغير لك واحد الطفره في الجسم ديالك، تغير لك واحد المنظومه في الجسم ديالك. مثلا الكبده كانت كدير واحد الدور، تحول تولي دير دور اخر. Toxique pour la reproduction, c'est-à-dire تتاثر على الجهاز التناسلي، سواء عند الرجل سواء عند المراه، ياك؟ مفهومه ديالك؟ Donc هذا راه خطير بزاف، هذا ال SMR مواد خطيره بزاف. تشد مثلا هذا ال SMR، تكتب عندك كتاب انها كتعني cancérogène, mutagène, toxique pour la reproduction. Agenda, voilà, surtout الا خدمتي في une société مثلا اللي كتهتم بهاد les produits chimiques. هنا ملي كتشوف هاد علامه التعجب، c'est-à-dire اخطار اخرى. بحال هاد الاخطار؟ بحال sensi، بحال cutanée. شنو هي cutanée؟ الجلد، كتاثر على الجلد. L'inhalation، تقدر تاثر عليك par استنشاق او لا سميتو او لا دوز لك مع الجهاز، يعني الجهاز ديالك. Corrosion. شنو هي corrosion؟ C'est-à-dire il ronge، تقدر تقب لك اليدين ديالك. Irritation. شنو هي irritation؟ Il irrite، الحكه، تقدر دير لك الحكه بحال السيما. السيما تنزيدو على هذوك les adjuvants. هذوك les adjuvants شنو تيديروا البنات؟ كيديروا الحكه. ها تيديروا الحكه. الا شفتي شي خدام هنا تتلقى لي دوز البني وكذا، كتلقى ايدي من هنا دايرين فيهم داك البيوضيه في شي بلايص. Voilà، هنا الاخر je pollue، الوث. تلويث. هذا dangereux pour le milieu aquatique, l'environnement. شنو le milieu aquatique؟ وسط. الوسط المائي والبيئه. اذا الا شفت هذه كنعني انه dangereux pour l'environnement. فين كتشوف هذه بزاف؟ حنا المياه. حدا، لا ماشي بالضروره حدا المياه، ماشي بالضروره يحط لك هذه حدا الماء. كنشوفوها بزاف في الكاميوات، الرميك اللي كيترونسبورتيو الغاز et cetera، كتكون ضروري معلقه فيهم هذه. ما راه ماشي بالضروره نحط، ماشي هادو كنحطهم حدا الواد، لا، هادو الخط هادو كيكونوا فوق les produits chimiques. مثلا هاد قرعه الحليب اللي عندي واش نحط فوقها واحد ال pictogramme الا كانت خطيره؟ اذا هذا داك l'acétylène، واش l'acétylène تخوى على الماء اثر عليه ولا لا؟ ها donc انا خصني تكون مكتوبه فوق l'acétylène باش ما يجيش مثلا واحد الخدام ديك القرعه ديال l'acétylène كيف قلتي لي قبيله، ولا واحد القرعه ديال الزيت ويمشي يرميها في سميتو، ويمشي يرميها. شنو وقع عندي في هاد الخدام؟ Voilà, donc بحال donc شنو هي اول étape باش نريزيميو؟ خاصني نقرا l'FDS. l'FDS. اللي هي la fiche de données sécurité، فيها 16 rubriques، خاصني نقراهم ونهضمهم مزيان. من بعد شنو كندير؟ نريزيمي داكشي. Voilà, تنريزيمي داكشي pour l'affichage sous forme des pictogrammes et sous forme des panneaux اللي هضرنا عليهم في le premier mois، ياك؟ Voilà، دابا نفترضوا اننا جاوني بزاف ديال les produits chimiques sûrement في l'entreprise ديالي، بغيت نستوكيهم في واحد la salle. واش ممكن مثلا نجمع هذا مع هذا؟ ما يمكنش الا في حاله ها شنو خصني نشوف؟ La matrice d'incompatibilité. ها كتسمى la matrice d'incompatibilité entre les produits chimiques. Voilà، كي دايره هاد la matrice؟ اذا هنا حطينا les 9 pictogrammes، حطيناهم هنا، حطيناهم هنا، وشفنا مثلا الا عندنا deux produits explosifs. واخا بحال هو ما يمكنش نستوكيهم. عندي دائرة بالصفر، شنو كتعني هاد الدائرة بالصفر؟ رجع pouvant être stockés ensemble sous certaines conditions. ممكن نستوكيهم في نفس المكان، ولكن خاصني ناخذ بعض الشروط او الاحتياطات. Voilà، نشوفوا exemple هنا، matière explosive هنا مع matière inflammable، ممكن نستوكيهم؟ ها interdit، ها هي ne pouvant pas être stockés ensemble. نشوفوا exemple هنا، dangereux pour l'environnement مثلا مع toxique، واش ممكن نستوكيهم؟ ها هي toxique، هذيك قلنا toxique، نعاودو automatiquement نشوفو التقاطع مع dangereux pour l'environnement، ممكن نستوكيهم ولا لا؟ ممكن. Voilà، واخا ماشي بحال بحال، هنا ممكن نستوكيهم. Pouvant être stockés ensemble. اذا هاد la matrice d'incompatibilité entre les produits chimiques ضروري خصني نحتفظ بها باش نولي نخدم بها، ضروري ومؤكد. هنا واحد السؤال ممكن نطرحه، parfois تيكون عندنا un produit chimique ما فيش غير لوغو واحد، ما فيش غير pictogramme واحد، شكون اللي نسبق؟ شكون اللي نعتبر الاخطر؟ هنا سهلوا علينا الناس اللي حطوا هذا le système، قال لك دائما كتمشي في l'ordre suivant، ها هي explosif هو الاول تيسبق، كيتبعو comburant، comburant هو اللي تحتو واحد ال O فوق العافيه، دلالة على الاكسجين، داك ال O ديال الاكسجين، كيتبعو inflammable، كيتبعو corrosif، تيتبعو toxique، تيتبعو nocif، nocif يعني مضر بالصحة هو اللي هضرنا عليهم، irritant كيتبعو irritant هو الاخر، لان irritant ما غيقتلكش، ما يديرش فيك حاجة خايبة، ما غيديرش واحد الكارثة، irritant كيدير الحكة، الحكة، voilà الحكة ممكن تعالج. Donc هادشي قال لك رغم ذلك هنا غير عاود اكد عليك، قال لك ضروري، قال لك بعض المرات واخا هاد la fiche كتقول لك stocker مثلا هذا مع هذا، من الاحسن انك تفرق. لا، قال لك ضروري خاصك تمشي تقرا les FDS. بعض المرات يكونوا بعض الاستثناءات، بعض المرات يكونوا واخا عندك هاد la matrice، بعض المرات يكونوا بعض الاستثناءات، c'est-à-dire حتى نشوف la FDS ولا la fiche de données sécurité ما هضراتش ليا على هادشي، عاد عندي الحق انني نجي ونستعمل هاد la matrice. Donc ضروري اول حاجة تنكونسلتيها une fois يجيني un produit chimique، شنو كنطلب من ال fournisseur؟ اول حاجة FDS. Voilà، عطيني la fiche de données de sécurité les FDS ديالك. Voilà d'accord. Donc هادشي اللي كاين في les produits chimiques، نحاولوا نديرو لهم فيديو اخر باش نشرحو فيه اكثر.